وهلأ صار وقت اني ورجيكم كيف زينت الكيكة من برا. استخدمت ورق الويفر القابل للأكل، وهذا الورق لما بنحطه على أي كيك بغب السوائل اللي بالكريمة وبيتشتش وبيدبل. لهيك حبيت اني انا اغلف الكيكة كلياتها بورق الويفر قبل ما احط الشكل اللي انا براسي، وهيك بضمن انه الشكل من برا يضل ثابت وحلو. وبعد ما بتحطوا هاي الطبقة الورق نفسه بصير مثل الصمغ، يعني مو بحاجة انكم تحطوا اي شيء لانه بيتحول فورا لمادة صمغية. هلا الشكل اللي انا سويته هو قطعت الورق الويفر دوائر، ومثل ما شايفين بالفيديو اني حاولت اقسمهم مثل بالنص، ولزق كل 5 6 ورق مع بعض، وبعدين بلزقهم على الورق الويفر اللي بالكيكة نفسها. وبشكل عشوائي حطيتهم. بالبداية أنا حطيت لاصق غذائي، بعدين شفت إنه الورق صار من كتر ما دبل صار مثل الصمغ، فأني ما اعتزت إني أنا أحط بصراحة أي شيء. بس خلصت من الكمية كلها حطيت شوية بريق فضي. حبيت كتير كتير الشكل، والتصوير شوي ظالمها لأنه بالواقع طلعت كتير أحلى. طبعا يعني تحولت الطاولة وإيدي كلهم بالريق، بس مو مشكلة، فداء الكيكة كلها. وهلأ قولوا لي بقى بالتعليقات عجبكم شكل الكيكة ولا لا. وبس والله، سلام.